السلام عليكم الاخوان. ما حدها تتقاقي وتتزيد في البيض. السي ام حسين ال capitaine تاع الفناير قال لك اسيدي تعودوا على هاد الكلمة تاع مروكيه، راه تولي من هنا لقدام مصطلح عادي، هي غاديين وزايدين فيه. دابا راه تيتحداونا في وجهنا، ما كاين لا متابعه قانونية لا اللي يرفع بهم دعوه لا والو. الخونة غاديين وتيكثروا عندنا في هاد البلاد. الصراحة الله، هاد الناس هادو ما احترموا الملك، ما احترموا بنات بلادهم، ما احترموا الدولة، ما احترموا كرامتنا حنا كمغاربه. واه عيب وعار كاع والله الا شوهتو بمراكش وشوهتو بالداوديات. نتوما عالة على هاد المدينة وعالة على المجتمع. تشفي فينا العديان، تشفيو فينا العديان. انتوما بعدا اصلا غير بعت اللوبيات من الاخر. راني نجيكم انا من الاخر، لباسكم والملامح ديالكم باينة فيكم زماحات، زماح تيشبه زماح. راه تعيا ما تسيء وتعيا ما دير اللي في راسك راسك. احنا دابا نخرجوا فيك شتي المغاربة والله تيربيو قسما بالله. بالمل تيتكلبوا دنجال. اسير اسير. المهم اخوتي المغاربة، الا شفتوا هذا الفيديو هذا لا ما نزلوا على امهم عاوتاني بال signal، راه غاديين وزايدين فيه. والحماره تاع نورا فتحي حتى هي، انتم شوفوا واحد التعليق دارتو ليه، قالت ديك الناس عجباتها الاغنية، كبرات بهم اغنية واعرة عجباتها، باش تعرف راه دوك الفنانة والمغنيين عندنا وداكشي كلشي ولاد الحرامه، كلشي مسكي بمغرفه وحده. المغاربة ديروا اللازم. تحياتنا.